أسألك يا غافر الذنب الكبير يا هو أبو الذنب الكبير، أنا أبو الذنب ويا جابر العظم الكسير. هذا اللي عظمه مكسور يقدر يمشي. يقول واحد أنا ليش ما أمشي بالطريق؟ يقول تعبانك مكسر شلون تمشي؟ ويا جابر عظمي كثير أسألك يا غافر ذنبي الكبير ويا جابر عظمي الكثير. الله يقول للعبد شو تريد؟ يقول له أسألك يا غافر الذنب الكبير ويا جابر العظم الكثير. الله شو يريد؟ شو تريد؟ يقول له أنت هب لي موبقات الجرى طيح لي يعني ما بيها مجال تطيحني يا الله. وتستر علي فاضحات السرائر. يعني يقول له إلهي أنا عندي ذنوب مستورة يا الله، إذا طلعان أنفضح بل قد تسترن علي. ولا تخزني في مشهد القيامة من برد عفوك وغفرك. يعني يوم القيامة المؤمنين يجون الأئمة يشفعوا لهم ويأخذوهم، كل واحد جاي واحد يشفع له وأنا ضال واحد أباوي ماكو واحد يشفع. إيه يا باب شني من أعمال باكر أخذها آخذاني شني من أعمال باكر آخذاني إذا ربي بذنوبي. ملائكة يقولوا لي احنا على هذا بنحاسبك، على هذه على ذي شيء سويت انت، شو مسوي؟ انا لما هيك اقول له ابوي ابا عبد الله حلفك باللي صاحت اخذه باللي صاحت آخذاني داني تجيني بليلة الوحشة تجي
حسين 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 إلهي ولا تعرني من جميل صفحك وسترك. إلهي ظلل على ذنوبي غمام رحمتك، وأرسل على عيوبي سحاب رأفتي، وإن رددتني عن جنابك فبمن أعود. يعني إذا تطردنا أنا وين أروح؟ وسفاه من خجلتي وافتضاحي، يقول له يعني هم خجلان وهم مفضوح. وسفاه من خجلتي وافتضاحي، ولهفاه من سوء عملي واجتراحي. هل يرجع العبد العابق إلا إلى مولاه؟ يعني قل له إلهي الشارد ويني وخير يرد لك وأنا راد لك يا الله. إلهي هل يرجع العبد العابق إلا إلى مولاه؟ أنا شارد منك راجع لك يا الله. أم هل يجيره من سخطه أحد سوى؟ يا هل يخلص منك يا الله، ما عندنا غير الحسين نتوسل. أبو علي ظلت وحدة زينب بغربة زينب عليك الشفع عنا عند الله، نريد نرجع لله يا حسين. صاحت ويانا الذي سج بطريقه والريح لو طوح رفيجه يصل الهلي ويظهره مشيجه يصرخ بصوتي ويشيق زيجه يقل النبي ويخبر خديجه شكو صايره يبس لبو السجاد ريجه واحد يصوم شوية يشعر بعطش، ساعات يشعر بعطش. أبو علي لسانه صار كالخشب اليابس، كالخشب اليابس صار لسان الحسين. وللعطش يبس لبو السجاد ريجه وبخيام كامه شبت حريجه وزينب ترى طاحت بضيجه. يا الله بالحسين اغفر لنا يا الله، تب علينا يا الله، ارحمنا يا الله، تجاوز عنا برحمتك يا ارحم الراحمين. يا رب صل على محمد وآله واغفر ذنوبنا يا الله، عجل لوليك الفرج يا الله.